بسم الله والصلاة والسلام على خير الله. مساء الخير حبوباتي، وش راكم وش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير واموركم جيدة وصحتكم اهم حاجة، صحتكم جيدة. انا بخير والحمد لله. جيتكم فيديو جديد وروتين جديد. كما تشوفوا ال week-end هذا كنت رحت لدارنا كيما هك، رحت ندير تجديد الطاقة، رحت طليت على ماما وبابا باه نقدر نكمل نعيد. هاك تعرفوا في العواشر هذوما ما عم باليش est-ce que نتوما كيما انا ولا لا. طق عليكم هذيك اللمة تاع العائلة وتتفكروا بكري رواحكم كي كنتوا صغار وكي كيفاه كنتوا تعيدوا مع امكم وبيكم ومع خاوتكم. انا واحدة من الناس صدقوني هاني كبيرة بولادي، من حن للذكريات هذيك القديمة تاع ماما كي كانت تحنينا وكانت تتوجد لنا في العيد. صدقوني كي نحكي كيما هك في اي وحده تحكي ما عم باليش الناس الكل ولا لا تتاثر هكا كوبيت المونتاج. حبوباتي سامحوني على التاثر في الفيديو. كيما يقول لك شوفوا في العواشر هذه بزاف عباد كيما هكا ما كانش لي لقاها كاملة في الدنيا دي. اي انسان عنده ظرف في حياته، اي انسان يحن للذكريات القديمة، اي انسان que ce soit والديه عايشين ولا ميتين يحن لهم كيف كيف. لكان ميتين يتوحشهم ويتفكر الذكريات القديمة، لكان حيين كيف كيف. ربي يعطينا صحتنا وربي يعيشنا والدينا، واللي ماتوا ربي يرحمهم. قلت لكم ما كانش لي مظروف. شفتوا ال10 ايام هذه، ما ال10 ايام هذه بعد تاع الخيرة هذوما وتاع وقفة عرفة وتاع كيما نقولوا نحضروا للعيد الكبير، الناس الكل تلقاها مقيوسة، الناس الكل عندها ظرف في قلوبها. الله المستعان، ربي يعطينا القوة ان شاء الله على جال وليداتنا. même قلت لكم شوفوا فرحة العيد ناقصة بزاف عام السنة صدقوني. même الانسان او معيد mais ما كانش البنة، ما كانش هذيك الفرحة. رانا نديرو في الاجواء غير على جال وليداتنا وفرات التحضيرات هذيا. Surtout كي تعرفي تشوفي نص الغاشي كيما هكا ماوش معيد. انتي ممكن في l'entourage تاعك تشوفي تقولي الناس كلها معيده ولا بس عليها، mais كاين بزاف فئة اللي مش معيده. انا بشوفت عيني، انا لهنايا وين نسكن انايا في البوليس عندنا جزرة على الطريق، صدقوني الجزره هذيك راهو غاشي عظيم عليها. الناس اللي تشري في اللحم هكاكا والناس اللي تشري في الفادات باه غير كيما نقولوا ولادهم ولا هما ما يتحسوش نهار العيد، ما يحسوش بالنقص هذاك. الله المستعان، ربي يقدر الناس كلها ان شاء الله يا ربي. اللي ما عيدش السنة العقوبة العام الجاي، وان شاء الله تتعدل الاحوال وتتعدل البلاد هذيا وتعيش الناس كلها كيف كيف، ما كانش الطبقات هذيا. لهنا كيما تشوفوا كنت درت لهم الرابز ب la sauce. السناريه رحيتها في ال hachoir باه ياكلوها لي، خاطر شوفوا كون نقصها طراف même كون كانت عندي جريوات وسي نرحيها ونديرها في la sauce. كي نديرها بالطريقة هذه ياكلوها والرابز تاعك يجي بنين. لهنا انا كنت خبزت الكسرة. مهم شوفوا روتين هذايا تاع يومين ولا تاع 3 ايام، كل ساعة هكا نصور مقتطفات. لهنا على ما اظن درت الملوخية هنا بعد ما طاب الدجاج درتها بالزر كيما هكا، ما درتهاش باللحم، نحيته باه ما يتهروتش، وهي خليتها تصفي تكمل طيابها كيما هكا. انا نديرها في برمه كبيرة باه كي تمرقي ضربه واحدة تحطي الماء، ما تقعديش تضيفي لها في الماء باه ما تجيكش الماكلة تاعك صامده. لهنا حبيت نفتح قوس في موضوع لهنايا aussi. شوفوا روتينات قلت لكم داخلين في بعضهم. هنا كي رحت لدارنا بابا كي نروح ديما يقول لي ديري سفنج، ولهنا كنت درت سفنج ورحت انايا وماما درت لها aussi شخشوخه للعيد باه تشخشخها، ما دارتش وهي تحبها جديدة ما تحبهاش يابسة، ماما ديرها وتحطها في ال congélateur وفرات تاكلها جديدة. هنا كنت درت سفنج ورحت طليت على اختي كانت مريضه شوية لهنايا، رحت وصلت هنايا ماما السفنج تاع الفرينة. قلت لكم ليه ما يتعجن ما والو، عطيله نص ساعة برك يخمر فيها وديريه يتكل جديد مع الحليب كيما هك. هنايا درتو جاري عليها الشكل تاعو ما جاش متحوف، mais كنت مزروبه. هنا ماما قاعدة تقولي ازربي، وليت كملت برك الطياب تاعو ورحنا عند اختي طلينا عليها، ربي يشفيها ان شاء الله يا ربي. قلت لكم حبوباتي هنا حبيت نفتح قوس بالنسبة، شوفوا الناس اللي تحب دير les couleurs في شعرها، ال platine ولا الاشقر الرمادي ولا ال gris ولا العسليات. ما تقدريش ديري la couleur كيما تخرجيها كيما حابة انت بلا تفتيح الشعر، décapage. بزاف اللي كي تسمع بال décapage تخاف منه، تقول لك ال décapage يحرق الشعر، يكسر الشعر. صدقوني انا décapage نديرو بطريقة امنه، وندير ال décapage ما نديروش بال blondeur الاولى تاع الجزائر، وما نكثرش الكميه. نخلط انايا زوز مكونات تاع ال décapage وما نطولش، 20 دقيقه، نص ساعة maximum. المهم لازم تكلارسي الشعرة تاعك باه توصلي للون اللي حبيتو. انا نحير في وحده تجي كيما انا نعاني بزاف المشكل. انا كي يجوني للصالون تاعي يشوفوني مدايره ال gris، مدايره البلاتين، انا شعري ندير ال gris وال platine بزاف، تقول لك خرجي لي la couleur هادي. ومن بعد كي تقولي لها la couleur هادي، هاي المراحل اللي تفوتي بها باه توصلي la couleur هادي، لازم décaper ومن بعد ديري ال mélange تاعك باه تخرج لك. تقول لك لا، انا ما نديكابيش. مالا حبيبتي نقول لك انا ما عنديش عصا سحريه في يدي اني نخرج لك انتي البلاتين تاعك ولا نخرج لك ال gris بلا ما ديكابي شعري. لهنا بزاف اللي تبعوني لهنايا اللي des clients تاعي، حبيت نوصل برك هذه الرسالة كيما هيك ومعلومه ما عندكم معلومة خاطئه انهم les couleurs claires يخرجوا على الشعر. même شعرك naturel ماوش مسبوغ ما تخرجلكش البلاتين تاعك. لهنا aussi كنت درت لهم الغرايف، عشاء خفيف كيما هكا. كيما تعرفوا السمانه دي راهي عاد تتلفلنا في الغداء والعشاء. نظن الناس كلها، ديار كلها كيما كرانا ليكيدي وفرات السمانه هذيا. شوفوا la vidéo قرب يكمل. نقول لكم حبوباتي مشاهدة طيبة، ان شاء الله نزيد نصور لكم مزيد من الفيديوهات في الايام القادمة. ما تنسيليش ال j'aime وال commentaire حبيبتي، يجعلها في ميزان حسناتك. لهنا aussi الغرايف قلت لكم درت الاشوار برك اللي يتعشاوه. تهلاو في رواحكم، سلام. بكية العواشير كي حارة، كاين اللي راه معيد بعيد وكاين اللي راه معيد وحيد، وكاين اللي لا حبيب لا والدين، كي فيها بلا يدين. الدار اللي كان بابها محلول تبلعت وشبعوا ماليها غبينه وهموم. يا وليدي.